يعني حسابات التنقيط بعد ذلك للحسم يعني في المتأهل الحال إذا انهزمت ايش بوتسوانا ايش في المباراة الأخيرة. ايش تنهى ايش بطبيعة الحال كل مدرب فيهم كيلعب على الجانب الذهني، خصوصا أن الآن التصريحات ولات كتشاهد وطع الشحرة كيتسركل معايا في البيت. المدرب ديال البولندي صرح بشيء آخر من غير أنه يبقى متشبت بالأمل. أوعر فرخ شفتو في حياتي، غادي يدخلوا بدون الذكاء الخارق زعما، الذكاء سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. نعم، وأيضا حتى الذي سيتأهل كثالث هذه المجموعة ممكن أنه يواجه هذا خوتي لقيتو الوطني في الدور ربع جا دخل عندي المحل الثانية عن هذه قطع لي الجناوح المجموعة ديالو، الأخيرة بين جنوب إفريقيا وبوتسوانا. مني شديتو لقيت الجناوح ديالو مقطعين ما كيطيرش، ما عرفتش كيفاش تهرب المولى، شديتو انا جبتو ربيتو في سبيل الله، يدير جناوحات حتى هو يمشي في حالاته، الله يسهل عليه. تماما باش انك تهزم البطل. واحد شويه بقيت مربي دوك الجناوح، كيبقى يبان لي الفرخ هو ولكن هو كيعزيز عليه الماء، عزيز عليه الماء ضروري، الماء كيموت عليه، كتحط ليه الماء كيبدا يشطح على الراس وسط الماء، سبحان الله العظيم. انا ما كانش على بالي، جا واحد ولد عمي من العربيه ويقول لي راه الفرخ هذا بالي الريش عنده مقطع، كير ما عمرو غادي يكبر، خاصو يتحيد، وانا نشدو وانا نحيد ليه ديك الريش، سبحان الله العظيم ما كاملاش 3 ايام داك الريش كامل اللي كان مقطع عليه بدا كينبش، بدا كيخرج، ها هو تبارك الله بدا كيعمر بالزغب، بدا كيعمر بالريش، بدا كيعطي مناظر زوين، سبحان الله العظيم. ملي قالك شي حاجه ما كترباش راه واخا تجيبها من قاع الدنيا تكون قبيحه. اتهلو اخوتي، اتهلو اخوتي، تخلي اي حاجه تموت عليك وتبغيك، اتهلو ديرها بحال صاحبك، كما كتعطي لصاحبك، كما كتعايش مع صاحبك كون دخلتي معاك للبيت كره واخد راحته، هو صاحبي واخد راحته وفيت الراحه ديالو، واللي بغاك نجيبها ليه ما محارمو من حتى حاجه، ان شاء الله نار ربي الجنيوحات، اقسم بالله العلي العظيم حتى غادي يطلقو يمشي يعيش الحياه ديالو، حتى واخا غادي نربيه هو عنده غريزه، كياكل الدود، كياكل مثلا فهمتي، عنده الحشرات اللي كيربي بها المناعه. انا مني شديتو شنو كنشري ليه الدود، كتعطيه 4 دودات في النهار، هو على الاقل خصو ياكل مني بحثت عليه داكشي، على الاقل خصو ياكل 20 دوده في النهار باش كيقاد ليه البروتين ديالو باش يبقى ديما صحيح، وكيخرج منه حتى السموم. ولكن انايا كنعطيه السيكاليم ديسير، تميرات، شريحات، بنينات، ما راكم عارفين داكشي اللي كنعرفوه راه هو كنعطيو ليه. السيكاليم كيبان لي كياكلو بزاف، وطحت عليه واحد اللعيبه عاوتاني عزيزه عليه كيموت عليه، هي حب الملوك، حب الملوك كيموت على حب الملوك. واخويا تهلاو اجركم الله، واللي بانت لي شي بكمه مسكينه ما عندها صحه غير تهلا، غير تهلا راه اجرو عند الله، الله يعاونكم اخوتي والله يسهل عليكم. هو الجحيميم ديالك يعيش اللحظه، فرحان الله الا فرحان، اقطع سيدي الله يدير الخير، الله يعاونكم.